يهضر حد لبس فصل. لينا من المحل، حد من المحل، بارك الله فيك. الله يحفظك. حب المحل ينظموه العمال، ربي يبلغ نيتهم ان شاء الله. امين امين امين. السلام عليكم. الحاج الحاج اقول لك الحاج صدق الحاج هنا. وش عندكم اليوم هنا الحاج؟ يا سيدي عندنا هذا الافتتاح تاع الزاوية، ان شاء الله ربي يجعلها مبروكه وكبيره. المنطقة هذه راها منطقة يعني تاع تربيه وتعليم، هنا يقراوا القران زين، ناس دينيين وناس متربيين وناس مثقفين وناس فيهم حياة، والحمد لله والشكر لله. هذه من فضل ربي انها تولي هذا القطب ولا تاع الزاوية يولي ان شاء الله من حوايج الزينة اللي يشتغلنا هذه. بارك الله فيك ثاني. دوك نولي لك الحاج. حجاج مبروك عليكم، لاباس الحمد لله. مبروك عليكم. ابراهيم وين نلقاه وين؟ اليوتيوب ابراهيم بالعيطه. وشرا بشير لاباس هاجر حجاج مبروك عليكم. حاج ناجي مبروك عليك. حاج بختي واش راكم؟ لاباس. واش راك الحاج بختي؟ لاباس لاباس. قال لك واش راك؟ وخرج بالتعريف.